السلام عليكم. Dernièrement كثر بزاف الحرائق في الجزائر. بدات في حاسي مسعود ومن بعد في وهران، ودوكا حرائق الغابات، تلمسان، بجايه، والبارح خلصت في دار رعاية الايتام في العاصمه، في المحمديه، وين توفوا 11 طفل، الله يرحمهم ويوسع عليهم ان شاء الله، وربي يتقبلهم كشهداء ان شاء الله. الحاجة اللي غاضتني بزاف البارح في هاد دار رعاية الايتام كي شفت هاد la vidéo هادي. خاوتنا، انا في دار الايتام تاع المحمديه، la Vigerie، نسحقوا tronçonneuse urgent. يخرجوا الايتام محاصرين داخل، يتحرقت complet. نسحقوا tronçonneuse urgent urgent urgent. Les soudeurs، اللي عنده tronçonneuse يجيبها. يعني كيفاش الحماية المدنية ما عندهمش matériel؟ Mais c'est grave والله. في العاصمة تاني، ماشي انا نحكو هنا في اوروبا. مثلا في chaque دار تلقى deux alarmes كيما هادو، وحده في الكوزينة ووحده وسط الدار. هادو زعما يشدوا كاش شوية دخان ولا même كي تكون طيب، تما déclencher باش تحل الطاقه. ولا aussi تلقى هادي في الدخلة تاع الدار، تلقى هادي، on sait jamais اذا كاين نار ولا في appartement واحد اخرى، هادي déclencher تقول لك باللي لازم تخرج من ال bloc كامل. وكاينه هادي تاع الماء، تما كي تشعل النار في الدار ولا هادي تولي تطلق في الماء. هادو les appartements القدامى، وقدام كل دار تلقى les extincteurs. هادي smoke van، وهادي chaque étage تلقاها. وهاد les alarmes الحموره هادو يكونوا مربوطين في ال système بالحمايه المدنيه. تسمى في اي bloc، في اي اوتيل في البلاد هادي كامل، غير déclencher l'alarme تصوني عند الحماية المدنية مباشره، والحماية المدنية ما يعيطولكش يقولوا لك est-ce que صح يشعل النار ولا لا. تمتم 5 دقائق تلقى ربع كماين و fourgon مقارين قدام الباب ويهبطوا بال matériel تاعهم. وكامل les blocs هادو عندهم واحد la clé spéciale تحل الباب يدخلوا، تسمى ما يحتاجوش يفرعوا الباب ولا يحوسوا اللي يحلهم الباب، ولا يديروا هكذا يدخلوا. اذا ما لقاو ما كاين والو وتصرى بزاف، هيا يعاودوا يولوا. Aussi في هاد les blocs هادوما، bon ماشي les blocs، خلينا نقولوا في الشركات وفي les hôtels، هادو كاع l'alarme obligatoire، tu vois. هادو البلايص هادوما عندهم يديروا training، بالك chaque mois، chaque 2 mois، ça dépend، chaque 3 mois يديروا training، يقولوا لهم بلي دوك نديكلونشيو l'alarme، alors لازم كامل تخرجوا، voilà وين تتجمعوا، voilà واش من طريق تشدوا، ويديروها يبراتيكيوها. On sait jamais غدوه ولا غدوه تصرا صح النار لا قدر الله، يعرفوا الطريق اللي يشدوها، يعرفوا كيفاش يديروا، ما يتبانيكاوش، ما يشدوش l'ascenseur، parce que l'ascenseur interdit كي تكون النار. وكي يتجمعوا في بلاصة واحدة يقدروا يحسبوهم، يعرفوا اذا كان واحد ناقص وراقد ولا يروحوا ينقذوه ولا، tu vois. احنا في هذا ال domaine هذا رانا بعاد بزاف، وانا جاتني واحد l'idée قلت نبارطاجيها معاكم، si jamais تنفع، فيما يخص ال barreaudage تاع التيق. ال barreaudage تاع التيق هذوك، والله غير صح كثرت السرقة وكلش مليح، بصح انا خممت قلت علاش لا لا ال barreaudage هذاك تاع التيق نديرو شغل باب، barreaudage و même temps باب، باب اللي ما تقدرش تحلو من برا، ما يتحل غير من الداخل، يكون فيه هذاك القفل هذاك manuel، ماشي مفتاح ولا يحوسوا على المفتاح. ولا تنفع غدوه ولا غير غدوه لا قدر الله شعلت النار ولا ما يقدرش يحوس هاك ولا هكذا، يحل الطاقة ويخرج à l'aise. Même اذا حب يدخل عفسه من برا، ما باليش عنده meuble ولا يدخلوا من تما، اذا ما يجوش على الدروج. المهم انا à peu près سقسيت ChatGPT هكذا، قلت له خدم لي تصويره كيما راكم تشوفوها هنايا. هي ماشي هكذا صح، داروا لي واسع، يقدر يتحل من برا وكلش، mais normalement راكم لا فهمتوا القصد تاعي. قولوا لي واش رايكم نتوما تاني، اذا كاين صوالح ينفعوا تاني زعما في هاد الامور وكلش، نستنفعوا حنا تاني مع بعضنا ونديروهم في ديورنا وكلش. علاش لا لا، لا قدر الله، ربي يسترنا ان شاء الله. الحاجة الاخرى نسيتها هي ال fire exit. ال fire exit هنايا وين تروح كاين fire exit obligé، soit في الديور، soit في الشركات، soit partout partout تلقى واحد الباب من اللور تاع ال bloc اللي راك فيه. تما اذا النار شعلت منها تخرج من الباب الاخر، ما تقعدش حاصل داخل. هذه هي خوتي، والله يرحم هذوك الدراري الصغار مساكن يتامى، والله غاضوني بزاف. والسلام عليكم.